ما इन वक़्त दावत अर्ज़ रखंदुसि तिलावत कलाम पाक जे लाइ जनाब हज़रत मौलाना क़ारी अमीर अली साहब दामत बरकातहुम आलिया खे अजी तिलावत कलाम पाक कंदा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الله. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. الله. وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. الله. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. الله. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. الله. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. الله. لا يفتر عنهم فهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. صلوا على النبي. انت عليك. وما ظلمناهم ولكن كانوا ظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. الله. قال إنكم ماكثون. الله. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. صلوا على النبي. انت عليك. أم أبرموا أمرا
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون صدق الله